واش اخوت، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما شفتوا في العنوان، غنمشي نشارك معكم الاجواء كيفاش دايرة في الافتتاح ديال كاس افريقيا لسنه 2025. كما شفتوا الخوادريه هو معايا، غنمشيو ونشارك معكم حتى واحد ال plan دارو الكاف، وكيف العادة موجودة استفاده. يا اخوان، السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ هانيين انتم هذوك؟ مرحبا بكم. اليوم غتعيشوا معنا لحظات و vlog جميل جدا، احسن vlog في العالم ديال احسن افتتاح ديال احسن افريقيا في التاريخ، كاس افريقيا المغرب 2025. غتشوفوني دابا مزيان، ولكن ما غيخليوناش ندخلوا الكاميرا، غنشارك معكم بالتليفون، ولكن حتى هو راه التليفون حتى هو مزيان، حتى هو قاد الغرض. المهم هو تعيشوا معنا الاجواء. كما شفتوا الاخوان، دابا وصلنا لمحطه القطار. بغيت ن partager معكم او نشارك معكم واحد القضية دارتها يونيسيف، يعني اي واحد باغي ينتقل في هاد الاجواء ديال الكان، دارت لكم واحد التخفيض ديال 30%. هانتوما الاخوان، فاش كندخلوا دابا بغينا نقطعوا، كندخلوا l'application اللي هي يونيسيف Voyage. هاي يونيسيف Voyage. Une fois كت créer فيها واحد ال compte بحال هكايا، فاش ت créer compte كتلقى عرض كان. يلا شو هنايا، كما شفتوا كتنقص لكم 30% في كل رحلات، وهنا خدام في القطار السريع البراق، الاطلس وال TNR. شوف، كتخلص ب 50 درهم وصالحه 48 يوم، يعني في la CAN ممكن تنقل، ماشي غير في la CAN، في اي بلاصه. حنا هبطنا دابا من ال train وحنا اول ستاد هو كما كتشوفوا داكشي يا سلام، وغنشارك معكم الاجواء عاوتاني كيفاش دايرة تما. وهذا مكان وهذا المغرب ماشي ميريكان. سي راه فيكم صافي، اجيو معايا. الاجواء عامرة. داكشي يا سلام. عرفتوا الاخوان، انا كن partager معكم بعدا ستوريات وكن partager معكم حتى vlog، واخا ما خلوناش نفتحوا الكاميرا. موراك واحد جزائري، موراك جزائري. ها؟ واحد جزائري موراك. تحياتي خوتنا، خوتنا، خاوه خاوه، لا الجزائر لا تونس لا كلشي، العرب كلشي بحال بحال. الجزائر جايين ما يتفرجوا في المغرب. هاي واحد القضية بعدا الاخوان نقولها لكم، الاشياء اللي ممنوعة ممنوع تدخل شي كاميرا GoPro، ولكن غنقطع هنا. علاش؟ حيت الصوت ديال الموسيقى مكوبي. يا سلام. والآن ننقل الكلمة إلى السيد باتريس موتسيبي، رئيس الكونفدرالية الإفريقية لكرة القدم. And now we give the floor to Mr. Patrice Motsepe, President of the Confederation of African Football, CAF. السلام عليكم، السلام عليكم. وعليكم السلام. I will now speak English. Speak, speak. We understand. On behalf of CAF and on behalf of the 54. دخول المنتخب المغربي الوطني. شحال كتوقعوا المباراه؟ شحال؟ اخوان، الماتش بدا، كنقول 2 ولا 3 غيربحوا ان شاء الله. ها انتم شي بيت ان شاء الله دابا، شي بيت ان شاء الله. ديالك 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 ديالك، مزيانه مزيانه مزيانه، سير سير، ديالك ديالك، مازال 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 مازال، يلا ديالك يلا ديالك يلا سير، ديالك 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 ديالك، بيلانتي. صار الشوط الاول 0-0، دخلوا بيلانتي مع الاسف. شوف ان شاء الله غيسالي ب2، 2-0 ان شاء الله. Substitution for Morocco, number 8, Azzedine Ounahi, will be replaced by the number 17 of The number 9, البيت غيجي ان شاء الله. Ayoub El Kaabi الكعبي غيسجلها. will replace عقلوا معايا، عقلوا معايا، الكعبي غيسجلها ان شاء الله. Soufiane Rahimi. The centre now. Numbers there for Morocco to take advantage. Salah in. Oh, that is sensational! That is glorious! هاكا البيت ديالكم تماركا، اوه جوج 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 جوج، جول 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 جول، ناضي ناضي كعبي. اش حطيتك؟ قلتها ولا ما قلتهاش؟ قلتها ولا ما قلتهاش؟ وسهلا، 2-0 كما قلت لكم في الاول، كنت هذيك ناضيه والقضية الاخوان كتشارك معكم، كتشوف حنايا ناضيه، تنظيم جا مزيان كما كتشوفوا، داكشي يا سلام. حاجة وحده الاخوان اللي بغيت نوصل اليها، الماتش الجاي ان شاء الله اي واحد دار شي حاجة بالنسبة ديالك كان خاصك تبدا العقلية هذه، اي واحد دار شي حاجة يجمعها يديها معاه ومريضنا ما عنده باش كلشي يكون نقي. هما داروا التنظيم نقي، حتى نتوما خليو داكشي نقي. هذا مكان، السلام. وهكذا تنتهي الاجواء في هذه الاجواء الرائعة والجميلة والشتاء، الشتاء تبارك الله. شو الصوت ديالك ولا داكشي يا سلام. الماتش قبل يبدا الماتش كنت 2-0، هذا ما كان اخوان. وهكذا الاجواء والشتاء، واحد الشتاء يا سلام، والشتاء زوينة وكنتي تفزق وتصوروا دابا راه كامل فازكين والسوري لاباس وهذه الاجواء هذه الرائعة والجميله. كنختم لكم هذا ال vlog هذا والى رحله مقبله. كاين عندنا واحد ال vlog عاوتاني شمن هذاك؟ ثمن. ثمن ثمن، ان شاء الله نتلاقاو في الثمن. الدور المقبل، الدور اللي مورا المجموعات. والدور اللي من مورا المجموعات ان شاء الله. هذا ما كان الاخوان والسلام عليكم. هكذا الاجواء كنتهي. هانتوما الاخوان، la gare عامر، يعني une fois قرب يسالي خرج بكري، une fois بقيتي هنايا عامر عامر.